اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله اسك تو بي. معاكم عمرو عماد، والنهارده هنختار لكم منتج الناس كلها اتكلمت عنه. انتشار الخبر بتاع ان هو بيقيس نسبه الاكسجين في الدم، هل فعلا ده هيفيدني ان انا لو لا قدر الله مصاب عندي فيروس كورونا هقدر اعرف من خلال الحاجه دي ولا لا؟ النهارده هنتكلم عن ساعه واوي الجديده الجي تي 2 اي، وهل هي فعلا مختلفه عن الجي تي 1؟ طب هل فعلا في فرق كبير يخليني ان اتجه ليها واروح اجيبها؟ النهارده هنتكلم عنها بالتفصيل وهنشرح المزايا والعيوب بتاعتها. خليكم معانا عشان تعرفوا التفاصيل. لو احنا قارنا ما بين الجي تي 2 اي الجديده والجي تي 2 العاديه، احنا كده بنظلمها. لكن لو عايزين نحطها اون تراك او في النصاب بتاعها الصحيح، فاحنا لازم نحطها مع الجي تي 1 عشان نبدا نعرف بقى ونحكم ايه الفرق بين الاثنين. الفرق واضح جدا. اول حاجه الفريم بتاع الجي تي 1 معدن، فبالتالي كان بيتحكم صدمات، عكس الجي تي 2 اي الفريم بتاعها ما فيهاش معدن، فهو عرضه. هو طبعا انتي سكراتش، لكن هو عرضه اكتر ان هو للصدمات او للخبط. لكن ده مش هنعتبره عيب لان الساعه كده كده هي انتي سكراتش. بس خلينا نقول ايه بقى المميزات اللي بتختلف فيها الساعه دي الجي تي 1 عن الجي تي 2 اي. الى جانب كمان الستراب بتاعها انا شايفه شكله شيك جدا، يعني الماتيريال بتاعته لطيفه. انا يعني استخدمت منها الاحمر، شكلها لطيف جدا، ودي برده الثانيه يعني اللون الثاني، وفي منها الاسود. طبعا بتتميز ان هي وزنها خفيف عن الجي تي 1، الى جانب فتحات التهويه بتاعتها. وزرار الباور جاي مختلف تماما عن الجي تي 1، لان الجي تي 1 كان يعني مدبب شويه فكان بقى بيمسك في الهدوم، لكن هو جاي سليم جدا في الجي تي 2 اي، واخد شكل الساعه يعني. الى جانب ان هي بتيجي بكواليتي 454 في 454 بكسل، عكس الجي تي 1 كانت جايه ب 445 في 445 ميجا بكسل. الى جانب ان فيها البروسيسور بتاعها كيرن اي 1. الزياده بقى فيها عن الجي تي 1 ان هي جايه بميموري 4 جيجا. ال 4 جيجا دول تقدر تستخدم الاغاني دي، تقدر كمان تستخدمها من غير الموبايل لاي سيريس. تقدر ان انت تكونكت الساعه بالبودز دايركت وتقدر تسمع معاك اغاني على الساعه دي. طيب ايه بقى الزياده غير طبعا الواتش فيسز الجديده اللي هي نازله بيها؟ هي يعني شكلها هايل جدا، انا شايف ان شكلها لطيف في الحاجات الجديده اللي هم منزلينها. طيب ايه بقى الزياده في ده؟ ان هو بيقدر يقيس الاكسجين في الدم. بس مفيش حاجه، يعني في اشاعات ناس بتقول يا جماعه ده موضوع قياس الاكسجين في الدم ده ليه علاقه اكتر وريليتد بحته الجزء بتاع فيروس كورونا، تقدر تشوف انت عندك فيروس او لا لو نسبه الدم، نسبه الاكسجين قلت في الدم. طبعا دي حاجه مش واقعيه، لان انت مش تقدر تقيسها، والشركه نفسها ما صرحتش بده. زي طبعا بقيه الجي تي عامه، السيريس بتاع الجي تي بتاع واوي، فهي بتقيس الاسترس والويت بتاعك والنوم والهارت ريت والاكسرسايز بتاعتك بقى كلها اللي هي الورك اوت. بالنسبه لساعه واوي الجي تي 2 اي، هو لسه ما فيش ميعاد يعني فعلي او اكيد لميعاد نزولها، بس المتعارف عليه ان هي تنزل اخر شهر 7 او بدايه شهر 8، ولسه السعر بتاعها الرسمي ما تحددش. تقدر ان انت تنزل الابلكيشن بتاعنا عشان تجيلك نوتيفيكيشن باستمرار بالعروض بتاعتنا، او تدخل على الويب سايت tobe.com.ag وتاخد راوند كده، هتلاقي فيه اوفرز هتعجبك جدا. ممكن تقدر تخش وتتابع وتعمل لايك وشير للفيديو عشان تقدر تشوف اي حاجه جديده. ولو انت كنت من اول 100 شخص يحجز الساعه دي هتاخد الهديه اللي منزلها واوي. فتابعنا عشان تعرف ميعاد لانش الساعه.